هي من أعرق وأشهر وأقدم معالم باريس. كاتدرائية نوتردام دو باريس جوهرة الكاتدرائية الفرنسية، بنيت على مدى 182 عاما بين القرنين الثاني عشر والرابع عشر ميلادي. خضعت كاتدرائية نوتردام في الآونة الأخيرة إلى أعمال صيانة لإعادة ترميم سقفها الذي تأثر بمرور السنين وأتت عليه النيران. اقترن تاريخها بالتاريخ الفرنسي، وكانت شاهدة على أبرز محطاته، ومنها تتويج نابليون بونابرت إمبراطورا على فرنسا. حريق نوتردام دو باريس يأتي على مكان مقدس يحمل رمزية تاريخية ودينية كبيرة في أفئدة الفرنسيين. وحتى عودة إلى الاستوديو مشاهدينا الكرام، وحتى نذكر دائما في إطار هذه التغطية الخاصة لهذا الحريق الهائل الذي شب في كاتدرائية نوتردام، وزير الدولة الفرنسي للداخلية نونيس يقول أن الأمر يحتاج إلى 3 و4 ساعات أخرى لاحتواء الحريق كاملا في هذه الكاتدرائية. نعود مباشرة إلى باريس إلى مفادتنا الخاصة سندس إبراهيمي من محيط كاتدرائية نوتردام بباريس. سندس، أهلا بك من جديد هذا المساء، ما آخر المستجدات لديك؟ هي أنه لم يتم سندس لو سمحتي بعد، ويبدو أن سندس لم أستمع إلى بداية حديثك، لو سمحتي إن كان بالإمكان أن تعيدي. قلت لك حكيم أنه الخبر الأساسي هو أنه لم يتم إخماد الحريق بعد للأسف، لأن السلطات أو رجال الإطفاء يتوافدون إلى هنا ويواصلون المجيء. هناك العشرات من السيارات التي وصلت منذ حوالي نصف ساعة لربما مساعدة الفرق المتواجدة منذ هذه الأمسية لإخماد هذا الحريق. هناك أيضا ربما خطأ تقني، وهو عدم تقييم هذا الحريق في بدايته عندما نشب. هناك من يتحدث إذن عن هذا الخطأ التقني الذي هو ما أدى ربما إلى عدم إخماد هذا الحريق إلى هذه الساعة متأخرة من الليل. نذكر فقط بأن هذا الحريق نشب في حدود الساعة 6:20 في هذه الأمسية، ولم يحدد بعد سبب هذا الحريق لماذا نشب. هناك من يتحدث عن حريق نشب بعلاقة مع الأشغال الترميمية التي يشهدها مبنى كاتدرائية نوتردام، وهناك من يقول أنه ربما خطأ آخر تقني حدث. وإذا رجال الإطفاء قالوا منذ قليل أنهم لم يقومون ربما بتقييم هذه الكارثة منذ البداية، ولكن ربما مجيء المزيد من رجال الأطفاء منذ قليل هذا يوحي بأن الوضع لا يزال متواصلا، والحريق سيتم إذن أو سيتواصل ربما للأسف إلى غاية ساعة أو ساعتين أخرى. هذا ما توفر لدينا من معلومات الآن. فقط حكيمنا، أدري إن كنت تستمع إلى التصفيق الجماهيري الذي يجري من حول أو تحت المبنى، حيث نحن في شرفة قرب ساحة سان ميشيل المشهورة لدى السياح. هؤلاء يصفقون الآن لأنهم قاموا بإحياء قداس وغنوا منذ قرابة الساعتين، لم يتوقفوا ولو لدقيقة واحدة. كانوا يصلون لهذا المبنى التاريخي ويتحسرون في نفس الوقت. هناك من أشعل الشموع. رأينا أيضا بعض الأشخاص الذي قالوا إن قلوبهم تتمزق لرؤية هذا المشهد الكارثي. هذه البناية أو الكاتدرائية هي بناية تاريخية لها بعد ورمزية تاريخية وحضارية. هي ليست فقط يعني بناية أو مبنى ديني، هي أيضا تمثل حقبة من تاريخ فرنسا ومن تاريخ الباريسيين على وجه الأخص. إذن هذا ما يحدث هنا. يحاول البعض الغناء وعلى أمل أن يقوم أو أن يتوصل رجال الإطفاء من إخماد هذا الحريق الذي نذكر فقط هو متواصل منذ قرابة الساعة 6 من هذه الأمسية. كل الشكر الجزيل لك على هذه المداخلة
على التواصل دائما معنا سندس إبراهيمي مفادتنا الخاصة. سنبقى على تواصل سندس لموافتنا بكل جديد. أولا بأول فقط أشير مشاهدينا الكرام إلى هذا الخبر الذي وردني لي التو نقلا عن رجال الإطفاء بأن البنية الأساسية لكاتدرائية نوتردام تم إنقاذها والمحافظة عليها بعد هذا الحريق، ويبدو أن الأمور تتحسن من حسن إلى أحسن، خاصة أن وزير الداخلية وسيم الأحمر دائما معنا وزير الدولة الفرنسي للداخلية كان يتحدث منذ دقائق ويقول أن الأمر يحتاج إلى 3 أو 4 ساعات أخرى لاحتواء هذا الحريق. ولكن يعني ذكرت قبل قليل حكيم أنه قبل نحو ساعة ونصف وساعتين كان التصريح بأنه إنقاذ الكاتدرائية غير محسوم غير مؤكد، وبأن الساعة أو الساعة ونصف المقبلة أي الآن أو قبل قليل حاسمة لمعرفة إن كان سيتم السيطرة على الحريق. الآن حسم الأمر بأنه بالإمكان السيطرة على الحريق، لكن يحتاج 3 أو 4 ساعات كما يقول نائب وزير الداخلية وكاتب دولة في وزارة الداخلية، وبأن المبنى الهيكل تم إنقاذه. البرجين الأساسيين في واجهة الكنيسة نرى الآن على الشاشة البرجين تم إنقاذهما، أيضا لم يتأثرا بالنيران رغم اقتراب النيران في مرحلة ما تم سيطر عليها. لكن سقف الكنيسة انهار بأكثر من ثلثي السقف انهار، والأضرار داخل الكنيسة لم تحصى، لكن هي كبيرة للغاية فيما يتعلق بالمخطوطات، فيما يتعلق بالتحف، بالقطع الأثرية، بالقطع الفنية. غير معروف ما هي وحجم هذه الأضرار من هذه الناحية، وهي باتت الأولوية الآن. كما ذكرت حكيم الأخبار بدأت تأخذ منحا مختلفا عما كانت عليه قبل نحو ساعة أو ساعة ونصف، حين كان أعلن وزير الدولة نفسه الفرنسي للشؤون الداخلية لوران يوناس أن إنقاذ كاتدرائية نوتردام غير مؤكد، ليس مضمونا، على الرغم من أنه تم استنفار 400 نحو 400 عنصر إطفاء، واستخدام أيضا 18 سيارة إطفاء. عناصر الإطفاء ما زالوا حتى هذه الساعة مشاهدينا الكرام يحاولون إخماد النيران من الخارج لإنقاذ هذا المعلم. فقط للتذكير أن أسباب اندلاع هذا الحريق قبيل الساعة 7 مساء في الكاتدرائية الباريسية التاريخية لم تعرف أسبابه حتى الآن، ولن رجح الأمر لارتباطه بأشغال الترميم على سقف الكاتدرائية. النيران يبدو أنها توقفت عن التمدد، ورجال الأطفاء بحاجة إلى 3 إلى 4 ساعات الآن لاحتواء هذا الحريق بالكامل. نحن في انتظار أيضا كلمة لرئيس الفرنسي مانويل ماكرون الذي هو على عين المكان مع مجموعة من المسؤولين، بالإضافة أيضا إلى الكلمة المرتقبة للمدعي العام الذي قام بفتح تحقيق في الأمر. السلطات الفرنسية تعالج المسألة على أنها حادث، وتحاول فرق الإطفاء الإنقاذ إطفاء هذا، فرق الحماية المدنية إطفاء هذا الحريق، وفرق أخرى تحاول أيضا إنقاذ ما يمكن إنقاذه داخل هذا المبنى من معالم تاريخية. يعني هناك القطع الأثرية الفنية، هناك المخطوطات، هناك الأيقونات، هناك الأورج الشهير في نوتردام والذي له تاريخ بطبيعة الحال. يعني هل هذا تم إنقاذه أم لا؟ يعني هذه ليس فقط رموز، هي جزء من تاريخ الكاتدرائية ومن تاريخ باريس حتى. هذه المعطيات غير معروفة حتى الساعة. هل تم الوصول حماية هذه القطع، إنقاذ هذه القطع أم لا؟ من المبكر لأوانه القول هذا الأمر. ما ينتظر من المدعي العام الآن كما ذكرت حكيم أعطاء الخيوط الأولية عما حدث ليؤكد إن كان هو الأمر حادث أم أمر متعمد. إن كان تحدث بهذا الأمر بكل الأحوال مباشرة ربما يستغرق الوقت
الأمر وقتا أكبر. نعم، ولدينا في الأثناء هذه الصورة التي تأتينا مباشرة وردود الفعل أيضا سواء كانت دولية أو محلية وشهود العيان. معي الآن من محيط كاتدرائية نوتردام سيد نزار جليدي. أهلا بك ومساء الخير نزار جليدي، الناشط السياسي والحقوقي صاحب موقع صوت الضفتين. سيد نزار جليدي أهلا بك ومرحبا، شكرا على تلبية دعوتنا. كيف هو المشهد من حولك؟ مرحبا حكيم، هي كانت من الصدف في حوالي الساعة 5 كنت متواجد على بعد 200 متر تقريبا في الدائرة 5 ريدي بواسي، وبدأت الحريق. في البداية كانت هناك ذهول كبير لدى الجميع، ولكن عندما بدأت لاشاربونت يعني بالاحتراق، وكأني بك تتذكر ذلك المشهد فقط أذكر أنوه لأن اللاشاربونت هو الهيكل الخشبي الذي يتكون الذي تهاوى تقريبا بعد ساعة تقريبا، أعمدة خشبية. نعم. كل عمود من شجرة مختلفة يكون هيكل الكنيسة. نعم. هنا استرجعت صورة فيكتور إيغو في كتابه نوتردام دي باريس عندما قال إني أرى حريق بين البرجين العلويين، وهناك ذهول كبير. ما يعني هو البكاء. عديد الناس كانت من حول، هناك السواح، هناك الفرنسيين، هناك أجانب أفارقة. الناس كانت في مشهد إلى حد هذه اللحظات تقريبا. هناك من بدأوا بالصلوات عن بعد في ساحة سان ميشيل، هناك البعض الآخر من يلتقط الصور، ولكن هناك ذهول رهيب، وهناك أسئلة تطرح. الكلمة المتداولة أن هناك أشغال في المبنى ربما كانت هي السبب، وآخرون يتحدثون عن قرون من هذا التاريخ المجيد لفرنسا، وخاصة وفرنسا تدخل أسبوعا مقدس هذا الأسبوع القادم. إلى حد هذه اللحظات الطرقات شبه مغلقة تقريبا، لا بلاس، كافي ديبار، ريد بواسي، ريد بونتواز، الجانب من حتى إلى شاتلي، ولكن الجميع في انتظار تقريبا إلى حد هذه اللحظات. هناك يعني عديد التسريبات حول التيار الكهربائي، حول الأشغال التي كانت موجودة، وهناك من يروج أنه ربما خطأ فني، ولكن العام والذي اتفق عليه الجميع بأن فرنسا تخسر أكبر معالمها الآن، وربما خسارة كبيرة للسياحة في فرنسا، ربما والمسألة النفسية، ربما لأننا لا نتخيل. تقريبا أنا ذهبت إلى البون نوف وحاولت أن أسترجع صورة نوتردام دي باريس، وكأن شيئا فقدته باريس، عبق تاريخي ذهب سداء. واللحظة المهمة جدا هي ذلك العمود الخشبي عندما سقطت كثافة الدخان، وربما حتى أعوان المطافئ وجدوا أنفسهم في أمر محير منهم، كيف سقط العمود. ربما تاريخ كامل لفرنسا وذكريات للجميع تسقط الآن، تتهاوى. نعم، هل تابعت سيد نزار جليدي جهود رجال الإطفاء منذ بدايتها في محاولة احتواء هذا الحريق والصعوبات التي واجهها رجال الأطفاء في ذلك؟ هم الذين بدأوا بالعمليات هم رجال الأطفاء التابعين أصلا للكاتدرائية، في انتظار أن هناك دعم كبير جاء من عديد الأماكن. لاحظت دعم كبير جاء من الجهة اليمنى للدائرة 5، وكذلك رجال الأمن الذين حاولوا أن يطوقوا كل الفضاء والساحة. الإعلام حضر تقريبا بعد نصف ساعة، كل الزملاء الصحفيين حاولوا مرارا أن نقترب، ولكن كانت هناك ترتيبات جد صارمة لعدم الدخول. هناك طائرات مروحية من فوق قدمت تقريبا بعد 30 دقيقة أو 25 دقيقة من بداية الحريق، ولكن التجار نفسهم في حركة أرى أنها حركة جد يعني إنسانية، حاولوا أن يساعدوا رجال المطافئ في توسيع الطريق، ولم يكن هناك ذلك التذمر الذي نعرفه في فرنسا عندما تغلق سيد نزار جليدي، أستسمحك في أن تبقى معنا. سأربط الاتصال مع شاهد عيان آخر متواجد في محيط كاتدرائية نوتردام بباريس، وكل الشكر لزميلتنا جولي دونغلوف التي ربطت الاتصال ويسرت هذا الاتصال معه، وهي الموجودة على الميدان. سيد حمزة نذير، أهلا بك ومرحبا، شكرا جزيلا لك على تلبية هذه الدعوة. كيف هي الصورة من حولك وما الذي تابعته هذا المساء؟ مرحبا بك. مساء الخير، شكرا.
لقد تلقينا بكامل الأسف خبر احتراق كاتدرال نوتردام دو باري، وقد قمنا بالتنقل إلى المكان لمعاينة الأحداث وللتعبير عن استيائنا لهذا الحادث الأليم. بنظرنا كمسلمون قاطنين بفرنسا نكن كل التضامن للشعب الفرنسي، ومن الأسف أن نرى معلمة تاريخية بهذا القدر تلتهمها ألسنة النيران، شيء مؤسف للغاية. فلهذا قمنا بالتنقل إلى المكان. جيد. هل تم في هذه اللحظة نعم. هل ربما تم ولو نسبيا البدء في احتواء هذا الحريق، وخاصة أنك على عين المكان؟ كيف ترقب جهود رجال الإطفاء لاحتواء هذا الحريق حيث أنت، وحتى ردود الفعل من حولك؟ كما يمكن مشاهدة، فالحريق قد تم احتواء بشكل ممتاز. هناك الهوب نارية لازالت مشتعلة، لكن رجال المطافئ قاموا بمجهودات جبارة، مشكورين على هذه المجهودات. فقاموا كل هذه المجهودات من أجل احتواء الحريق ونقص الأضرار إلى حد ما. هم الآن يعملون على قدم وساق لاحتواء اللهب ألسنة النيران المتبقية. وكيف هي ردود الفعل من حولك هذا المساء وقوة الإطفاء رجال الإطفاء يحاولون إطفاء هذا الحريق؟ فصراحة يخيم جو من الحزن واليأس والاستياء على هذا الحدث الأليم. فكانت هناك أناشيد للإخوان المسيحيين كانوا يقومون بترديدها يعبرون على استيائهم، ونحن كمسلمون أيضا نعبر عن استيائنا من هذا الحديث. فأجواء حزينة جدا، فقد يمكن قراءتها على أوجه الناس وعلى أوجه المارة. فهي أجواء حزينة للغاية، لأن معلمة تاريخية بهذا القدر بنيت في القرن التاسع عشر تلتهمها النيران، فهو شيء مؤلم، شيء حزين. وأنا أشكرك على هذه الشهادة سيد حمزة نذير، شهادة العيان مشكورين في محيط كاتدرائية نوتردام بباريس. كل الشكر جزيل لك، وكل الشكر لزميلتنا جولي دونغلوف معك مراسلة القسم الفرنسي التي يسرت لنا هذه المداخلة. أعود إلى ضيفي سيد نزار جليدي، الناشط السياسي والحقوقي. كنت تحدثني قبل مقاطعتك عن المد التضامني وعن التجار الذين كانوا يحاولون مساعدة رجال الإطفاء على ما يبدو. سيد نزار جليدي، نعم، كشفت باريس مرة أخرى أنها مدينة الحياة، لأن عندما بدأ بالتساقط والنيران الجميع تكاتف لمساعدة رجال الأمن. وقد لاحظت هذا، يعني لم أرى تذمر، لأننا شاهدنا خلال 18 أسبوع مع الستائر الصفراء أن هناك تذمر من قطع الطرقات لدى التجار ولدى المواطنين، ولكن اليوم وجدت العكس تماما. فقط أريد أن ملحوظة أن أقولها، كان يتحدث عن الديانة الإسلامية والديانة المسيحية. في اعتقادي أن اللحظة الآن ليست لحظة الحديث عن الديانات، لأن ما تفقده باريس هو تفقد جزءا من تاريخها، شيئا من طقس باريس وجو باريس. لأنك عندما تلاحظ لباتوموش كيف أن السواح في العادة عندما يمرون في النهر على نوتردام دي باري يصفقون ويأخذون صور، اليوم كانت الصور حزينة جدا. عندما صعدنا إلى البونيف وحاولنا أن نرصد هؤلاء الباخرات السياحية، كان هناك صمت رهيب، وهذا الصمت رهيب يعبر عن هذه الخسارة الكبرى لفرنسا. لأن نوتردام الجميع يسترزق منها، من هو في الداخل ومن هو في الخارج، حتى الذين يعملون بجانبها هم يسترزقون، وهي مورد رزق، باعتبار أن يوميا هناك 30,000 سائح تقريبا لهذا المعلم التاريخي. باريس مدينة حياة، ربما ستسترجع أنفاسها الآن. اللحظات صعبة جدا، ولكن الخوف، كل الخوف نظرا لطبيعة معمار هذا الكنيسة. المعمار ربما يخيف شيئا ما رجال المطافة، وهذا سألت أحدهم كان برتبة الضابط، قلت له هل ستدخلون الليلة الآن إلى الداخل؟ قال لي بالحرف الواحد هذا غير ممكن باعتبار طبيعة البناء
ربما قد تكون هناك أشياء، نعم. ربما تكون هناك نيران من الداخل. كل الأمل أن تتجاوز باريس هذه المحنة. أشكرك جزيل الشكر على هذه الشهادة سيد نزار جليدي، الناشط السياسي والحقوقي صاحب موقع صوت الضفتين، شاهد العيان، متحدثا من محيط كنيسة نوتردام. وفقط أذكر مشاهدينا الكرام بأن الأخبار التي تأتينا وتريدنا تباعا تبدو أكثر تفاؤلا الآن بعد تصريحات رجال الأطفاء بأن البنية الأساسية لكاتدرائية نوتردام تم إنقاذها والمحافظة عليها. فقط رجال الأطفاء بحاجة إلى 3 إلى 4 ساعات لاحتواء الحريق بالكامل. أستسمحكم في الذهاب إلى بيروت مباشرة. معي من هناك مشاهدينا الكرام الأب